يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية بأمشان. نتمنى لكم إن شاء الله بداية موسم جديد وموفق لكاع الإخوان والأخوات متتبعين قناة بأمشان، وكذلك الإخوان الجدد على هذا المجال. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نخدموا إخواني أخواتي واحد التمرين في ترانسفير تيرميك. بالنسبه للاخوان اللي متعودين على هاد التمارين غادي يتلقاو ان لي غولاسيون اللي كاينين في هاد التمرين ديجا شافوهم في تمارين سابقين، يا اما في لي كور ديالهم ولا في التمارين اللي قمنا بالتنزيل ديالهم الموسم السابق. وبالنسبه للاخوان اللي جداد على هذا المجال غادي تكون بمثابه بدايه، يعني تذكروا فيها العلاقات اللي هما مهمين في هذه الماده هذه. وان شاء الله من بعد غادي نحاولوا ننزلوا تمارين اللي هما صعاب شويه واللي كيطلبوا طرق جديده وعلاقات جداد. دونك ما نطولش عليكم اخواني اخواتي، من بعد الفاصل ان شاء الله غادي نبداو التمرين ديالنا. كنرحب بكم اخواني اخواتي مجددا، على بركه الله ننطلقوا في تصحيح التمرين ديالنا. دونك لينونسي ديال ليكزارسيس كما كتشوفوا اخواني اخواتي غادي نقراوها ان شاء الله، ومن بعد غادي نحاولوا نشرحوا لي زيتاب اللي غادي نتبعوهم باش نجاوبوا على لا كيسيون ديال هاد ليكزارسيس. Une paroi d'une surface de 5 mètres carrés a une température de 700 degrés Celsius d'un côté et de 20 degrés Celsius de l'autre. Calculez la conductivité et l'épaisseur du mur pour le choix d'un matériau qui garantisse une densité de flux de chaleur de 300 kW par mètre carré. L'épaisseur max possible est de 50 cm. Donc, عطينا la densité de flux, d'accord. والobjectif ديال هذا التمرين هو اننا نحددوا من بين هاد لي ماتيريو شنو هو لو ماتيريو اللي غادي يصلح لنا باش تكون عندنا واحد لا دونسيتي دو فلو ديال 300 كيلووات بار متر كاري، ويكون ليبيسور ديالو يعني الماكس ديال ليبيسور اللي غادي ناخذوه هو 50 سنتيمتر. داكوغ. دونك يا اما غادي يكون الزنك، يا اما الالومنيوم، يا اما لاسي ولا الكويفر. دونك غادي نتلقى من لي كالكول ديال لا كوندكتيفيتي تيرميك، غادي نشوفوا شنو هو لو ماتيريو اللي غادي يصلح لنا. دونك كتذكير لبعض العلاقات اللي هما مهمين. لو فلو تيرميك سوفون نوتي في entre deux milieux de température TI différentes correspond au transfert thermique Q qui s'écoule par unité de temps entre les deux milieux. Donc, par définition, le flux, l'unité ديالو هو الوات، هو la quantité de chaleur divisée على la durée ou على l'unité de temps. باش ما نخلطوش اخواني اخواتي، عندنا لو فلو تيرميك وعندنا لا دونسيتي دو فلو. دونك لا دونسيتي دو فلو كما شفنا لا ديفينيسيون ديالها في فيديوهات سابقين هي لو فلو ديفيزي على لا سيرفاس. دونك قلنا l'unité ديال لو فلو تيرميك هي الوات، و l'unité ديال لا دونسيتي دو فلو هي الوات بار متر كاري، لان عندي لو فلو ديفيزي على لا سيرفاس. بالنسبه لي ريزيستونس تيرميك عندنا de résistance. Donc la résistance thermique de conduction ou la résistance thermique de convection. Donc la résistance thermique de conduction ou l'épaisseur de le mur lundi divisé elle a la conductivité thermique fois la surface. Ou la résistance thermique par convection ou 1 divisé à la H le coefficient d'échange par convection fois la surface. دونك هادو هما اخواني اخواتي لي دو ريزيستونس تيرميك اللي كنتلاقاوهم الا كنا كنخدموا دي زيكزارسيس ديال الترانسفير تيرميك بار كوندكسيون ولا بار
convection. دونك بالنسبه للبروبليم اللي عندنا في هذا التمرين هذا، دونك لي دوني ديال لو بروبليم هو هذا، عطاونا لا دونسيتي دو فلو 300 كيلو وات باغ متر كاري، وعطاونا ليبيسور ماكس اللي نقدروا نخدموه هو 50 سنتيمتر، وطلبوا منا اننا نحددوا لا كوندكتيفيتي تيرميك. وانطلاقا من لا فالور ديال لا كوندكتيفيتي تيرميك نشوفوا اش من ماتيريو اللي نقدروا نخدموه في هاد لو كا هادي. داكوغ. دونك كما قلنا اخوانا اخواتي باغ ديفينيسيون، عندنا لا دونسيتي دو فلو هي لو فلو ديفيزي على لا سيرفاس، و لو فلو ديفيزي على لا سيرفاس، و لو فلو كوندكتيف، يعني ملي كنهضروا على لا كوندكسيون كنا شفنا العلاقه ديالو هي لا ديفيرونس دو تمبيراتور اونتر لي دو ميليو ديفيزي على لا ريزيستونس تيرميك باغ كوندكسيون. يعني غادي نعاود اخواني اخواتي، لا دونسيتي دو فلو هي لا ديفيرونس دو تمبيراتور، كنهضروا على لو كا دو كوندكسيون يعني ترانسفير باغ كوندكسيون، هي لا ديفيرونس دو تمبيراتور اونتر لي دو ميليو divisé على la résistance thermique par conduction. دونك مادام اخواني اخواتي كنهضر على لا دونسيتي دو فلو، يعني ما غاديش ندير لا سيرفاس هنا، لان قلنا لا دونسيتي دو فلو هي لو فلو ديفيزي على لا سيرفاس. لو كان كنا نحسبوا لو فلو غادي العلاقه ديالي تولي تي 1 موان تي 2 ديفيزي على او ديفيزي على نوندا فوا اس، ولكن في هذه الحاله غادي نخدم بلا دونسيتي دو فلو، يعني لو فلو ديفيزي على لا سيرفاس، وبالتالي لا ريزيستونس تيرميك ديالي ما غاديش يكون عندي لا سيرفاس في هذه الحاله هذه. داكوغ مزيان. دونك لي دوني ديال ليكزارسيس عطاونا لا دونسيتي دو فلو اللي هي 300 كيلو وات باغ متر كاري، كنعرف لا تمبيراتور تي 1 ولا تمبيراتور تي 2، نقدر نخرج لا فالور ديال نوندا سور او. الوغ غادي نعوض لا دونسيتي دو فلو هي 300 كيلو وات باغ متر كاري، غادي نحولها للوات، يعني نضرب 10 لا بيسونس 3 ايغال، غادي نطلع نوندا او سور نوندا نطلعها الفوق، غادي تولي لي نوندا سور او فوا تي 1 اللي هي 700 موان تي 2 اللي هي 20 دوغري سيلسيوس. وبالتالي غادي نخرج ان لو رابور ما بين لا كوندكتيفيتي تيرميك و ليبيسور ايغال 441,2 وات باغ متر كاري فوا دوغري سيلسيوس. دونك هذا لو رابور ديال لا كوندكتيفيتي تيرميك على ليبيسور. كما كنعرفوا يا اخوانا اخواتي انطلاقا من لي دوني ديال ليكزارسيس، ليبيسور ماكس اللي نقدروا نخدموا به هو 50 سنتيمتر، وبالتالي باش نخرج لا كوندكتيفيتي تيرميك غادي نضرب هاد لا فالور هادي فوا ليبيسور اللي عطاونا. دونك فينالمون اون تروف لا كوندكتيفيتي تيرميك ماكسيمال هي 441,2 فوا 50 سنتيمتر، يعني 0.5 متر، وغادي نتلاقى واحد لا كوندكتيفيتي اللي كتساوي لنا 220 وات باغ متر كاري فوا دوغري سيلسيوس. الوغ غادي ندير اون بتيت كومباريزون هنايا في هاد الحاله اخوانا اخواتي، نخليكم تقلبوا على لي كوندكتيفيتي تيرميك ديال شاك ماتيريال اللي عندنا في ليكزارسيس وتقارنوه بهاد لا فالور اللي عندنا هنا. دونك غير ملاحظه اللي هي مهمه، ان لا كوندكتيفيتي تيرميك كتغير مع لا تمبيراتور، يعني كل فالور ديال لا تمبيراتور غادي تكون عندها واحد لا فالور ديال لا كوندكتيفيتي تيرميك ديال واحد الماتيريال اللي غادي نختارو. دونك من بعد اون كومباريزون ما بين لي ماتيريال اللي عندي، غادي نتلاقاو ان كويفر الالومنيوم والزنك سي با بوسيبل، يعني لا كوندكتيفيتي تيرميك ديالهم كبيره على 220 وات باغ متر كاري فوا دوغري سيلسيوس. وبالتالي غادي نتلاقى ان لاسيي عندنا زوج ديال لي تيب ديال لاسيي. دونك كاين لاسيي دو لا كوندكتيفيتي تيرميك ديالو هي 33 وات باغ متر فوا دوغري سيلسيوس. الا خدمنا بلاسيي دو غادي يكون عندي ليبيسور 7.5. وإلا خدمنا بلاسيي انوكس
لا كوندكتيفيتي ديالو هي 20 غادي يكون ليبيسور هو 4.5 سنتيمتر. متفقين اخواني اخواتي؟ يعني ان لا كوندكتيفيتي تيرميك ديال لاسي هي لا بون فالور ديال لا كوندكتيفيتي تيرميك اللي عندي في هاد ليكزيرسيس. حتى لهنا اخواني اخواتي غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال التمرين ديالنا. نتمنى انكم اخواني اخواتي تكونوا تذكرتوا العلاقات اللي هما دائما كنستخدموهم في لي زيكزارسيس ديال الترانسفير تيرميك، وان شاء الله نوعدكم من هنا لقدام اننا غادي ننزلوا تمارين اللي هما اكثر اهميه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم، ونتمنى التوفيق لجميع الاخوان والاخوات. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.